السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما انتم شايفين بقى تكملة للفيديو التاني اللي احنا عملنا فيه وصفة للرقبة والكده. طبعا ده نص الليمونة، انا عشان ما رضيتش اعمل لك كل وصفات في فيديو واحد عشان ما لخبطكيش او كده، فانا حبيت ان انا انزلهم على فيديوهين علشان تكون سهلة وسلسة علينا ونفهم كده كل حاجة ليها ايه. طبعا انا قلت لكم نص الليمونه هنعمل بيها حاجه تانية اللي هو للايدين. عايزه اقول لكم الايدين يا جماعه اهم حاجه يعني اكتر حاجه بتظهر في الواحده الايدين. الضوافر والايدين وكده لازم تكوني مهتميه بايدك جامد. ماشي. انا هقول لك طريقتين. بصوا مكونات سهله، انا ما يعني من المطبخ يا جماعه، مش هتشتري حاجه من بره. السكر عندك طبعا والليمون، وكمان نوع القهوه اللي انت بتستخدميه. عايزه اقول لك آل البيت ده جميل جدا، انا بستخدمه، حلو جدا جدا جدا. بصوا يعني حلو خالص، ان هو انا بحب استخدمه، يعني بيبقى جميل كده ونكهته حلوه عربيه، اللي هو تحسي نكهته النكهه العربيه الاصيله. تمام. هو بن محوج زي ما انتم شايفين. ممكن بقى وانت بتشربي قهوة او حاجة وتفضل منك التفل ده، بدل ما تاخدي منه كبني يعني وكده، ممكن بقى اللي بيتفضلوا في الفنجان او كده تحوشيهم على بعض لاخر اليوم، بعد طبعا غسيل المواعين والحاجات دي. طبعا ايدينا ما بتبقاش نظيفة اخر حاجة. فبجد جربي الطرق دي، بجد جميلة جدا، هما سهلين خالص يعني. تمام. بعتذر برضو عن الصوت عشان انا عندي برد يعني وكده. تمام. اول حاجه بقى بتعملي ايه؟ حط المعلقه دي هنا. اول حاجه هنخلع الدبله طبعا الاول، هحطها هنا عشان ما تقعش تبقى مشكله. هتجيبي بقى نص الليمونه وتحطيها في السكر كده، وهتفركي بيها الايد من هنا. ماشي. سوري. هتفركي بيها بالطريقه دي بالراحه كده الايد كده. عايزه اقول لك بتنعم الايدين بطريقه رهيبه جدا كده، وكده تخللي بيها الصوابع كده. عاوزه اقولك بتشيل كل الخلايا الميته والقشر الميت اللي بيبقى في الايدين بالطريقه دي، وتدعكي بيها ايدك كده. بتشيل طبعا روايح البصل والحاجات بقى، الخضار وريحه التقليه اللي بتبقى في الايدين والكلام ده كله. تمام. بصوا تلاحظوا كده التجربه، انا قلت اجربها لكم على نفسي علشان ايه، قبل وبعد هبقى اوريكم الايدين الاتنين. بصوا الفرق. تمام. سهله جدا ومش هتاخد منك 10 دقايق. عايزه اقول لكم من شده الضحك انا ايدي احمر. تمام. هتعملي كده بقى الصوابع والضوافر وكده. بصوا ايديا بقت حلوه ازاي. هي ايديا كانت حلوه الاول على فكره، ها، مش عشان ما تضحكوش يعني. انا عارفه في ناس كتير هتضحك، وبالذات جماعتي يعني، الجماعه اللي هم قرايبي يعني. بس عادي، اللي هو مش مشكله، كلنا بنفهم بعض وكلنا بنعرف بعض عادي يعني. ماشي. عاوزه اقول لكم بصوا هغسلها وهوريكم الايد دي والايد دي. تمام. بصوا بقى المفاجاه، في فرق، اقسم بالله في فرق. اهو بصوا الكاميرا، بصوا الايد اللي اتدعكت والايد اللي ما اتدعكتش. بصوا تحسوا انه في فرق جامد. الايد دي تحس ان هي نعمت وبقت حلوه، والايد دي لسه عشان ما اتفركتش. بصوا. عايزه اقول لكم جربوها هتعجبكم جدا. دي بالنسبه للسكر والليمون. السكر لازم يكون خشن، لو عندك سكر اللي هو بتاع التموين ده هيبقى جدا جدا جميل في الوصفه دي. ماشي. مش لازم الناعم خالص، مش هينفع. تمام. ممكن بقى تعملي ايه، هتبقى معانا برضو الليمونه. نحط السكر ده على جنب. تمام. هتاخدي بقى، بسم الله، مش عارفه تتفتح ليه. هتاخدي كده، بصوا على طرف المعلقه. تمام. برضو بتضيع الريحه، عايزه اقول لكم بتضيع الريحه بطريقه رهيبه. ماشي. نحط دول على جنب كده، خلصناهم، ولا خليكوا عادي. ماشي. وهنعصر برضو من الليمون. ماشي. وعايزه اقول لكم ممكن ما تحطيش عليها ليمون، لو الجريسلين بقى هيبقى جميل. عندي جريسلين عادي يعني، بس اللي هو ايه، علشان الوصفه الليمون فيها العامل الاساسي. عايزه اقول لكم الليمون يا جماعه بجد جميل جدا. ماشي. هتعملي ايه بقى، بصوا انا عصرت ليمون، تعمليها زي العجينه. تقعدي تقلبي كده، تقلبي وتعمليها زي العجينه، اللي هي عجينه رطبه، ما هياش سايله وما هياش ناشفه. مش عارفه مش راضيه تتمزج ليه.
اهو اهي بدات تقول اهي وتشتغل. بصوا انا مش هفصل الكاميرا علشان اوريكم ايه كل التفاصيل. انا عامله اي نعم كميه صغيره بس عشان انا ايه انت بقى حسب ايديكي بقى، وتحطي ممكن تحطي لغايه معلقتين ماشي. مش عايزه اعمل كميات كبيره عشان حرام مش تترمي، اللي هو فاهمين. بصوا الايد دي بقى ايه تتظبط النهارده اهو. بصوا وتقعدي بقى تفركي كده بقى، مش بالمعلقه طبعا، بايدك كده هتقعدي تفركي كده. تمام. انا بس بوريكي اللي هو تقعدي بقى تفركي فيها كده. طبعا الايد دي اتظبطت خالص النهارده اهي. هتقعدي تفركي كده وهنا بقى وتظبطي اللي هو كده. هو بصي شقلطي الدنيا، اقسم بالله بيضيع الريحه. عايزه اقول لكم ريحه ايدي بقت كلها ريحه بصي كده، والضوافر كده. بصوا هو المنظر الايدين هتقولوا ايه ده بقى لونها بشع، بس اللي هو بصي بالضوافر بقى كده وظبطي وادعكي بقى كده وبين الصوابع كده. هتلاقي ريحه ايدك جميله جدا. اللي هو نبعد دول كده شويه ماشي اهو. جميله جدا والله العظيم، جربوها. انا بجد كنت بقول ايه ده هحط بني في ايدي وحركات، لا اعمليها. هغسلها واوريها لكم بعدين. عاوزه اقول لكم شوفوا بقى الفرق. استنوا كده اما نعمل كده. بصوا ناعمه ازاي وجميله. بصوا التانية لسه ما عملتهاش طبعا، انا عملت حبه كده بقى خلطه. بصوا ايديا بقت جميله ازاي يا جماعه. بصوا الضوافر، عاوزه اقول لكم ان انا عدوه تربيه الضوافر، مش عارفه في ايه حاجه بتاكلني كده لو ضوافري اتربت. بصوا انا بحب ضوافري تبقى كده، ما بحبهاش كبيره. هو انا كده عادتي سبحان الله يعني. ولو اتجنيت ومثلا انا عندي مناسبه او حاجه وحبيت ان انا اربي ضوافري، عايزه اقول لكم بتتقطم لوحدها وبتوصل بقى لجوه كده والدنيا بتبقى بايظه. تمام. بالنسبه بقى انا عايزه اقول لكم حاجه مهمه. بصوا انا شوفوا في ايديا ايه يا جماعه. بصوا ايديا مقشره من هنا ازاي. عاوزه اقول لكم ده ان ده ضعف، ده ضعف ماشي. في ناس كتير بتشكي من الوجع والحاجات دي. اشربي لبن بجد. طبعا عشان انا عندي برد فانا مانعه الحاجات دي ماشي. ده سوء تغذيه يا جماعه، اللي هو ده سوري على على البرد يعني والصوت. بصوا بتوجع جامد. بصوا اللي هو ده. تمام. ده ضعف على فكره. في حاجات من الاكل ما بتاكلهاش. لو حصل عندك حاجات زي كده وبالذات بتبقى عند الاطفال طبعا، اول لما تيجي عندك الحاجات دي تعرفي ان انت عندك ضعف على طول في اي حاجه من الحاجات انت ما بتشربهاش. تاكليش بيض، ما بتشربيش لبن. يعني في حبه حاجات كده انت ما انتش مواظبه عليها ان انت تاكليها، او طفلك حتى لو مش انت طفلك. طبعا انا عملت الحبه دولا ليه؟ عشان الايد التانيه ما تزعلش. اللي هو ايه، مش هنعمل ايد ونسيب ايد يعني. تمام. عايزه اقول لكم بقى ان الوصفات بجد بجد جميله. انا وانتوا واقفين جنبي دلوقتي وشميت ايدك جميله كلها ليمون وحاجات جميله. وبصي منظر الايدين بقى بتبقى ايه، حاجه حلوه كده. جالك ضيف تقدمي الاكل بطريقه نظيفه وكده. عايزه اقول لكم ان انا ما بحبش المنكرات والحاجات دي. هي ممكن احط الحنه السمراء ماشي. في مره انا كنت حاطه يعني بجرب نوع مونوكير او حاجه، وعايزه اقول لكم ما حبيتوش خالص ودنيتني عاني فتره ان انا اشيله. بس الحمد لله يعني مش هتتكرر تاني، ولو اتكررت هتبقى صدفه يعني اللي هو تفاريح ماشي. ممكن احط اللي هي الحنه السمراء دي بتبقى جميله خالص يعني. انا ما كنتش حباها بصراحه، بس لما جربتها لقيتها كيوتي كده وحلوه ماشي. بس انا بحطها كل فين وفين يعني. لو انتم ملاحظين انا بقالي كتير ما حطيتش حاجه في صوابعي يعني. لو حسيتي بقى ان هي مسكت كده شويه تعصري عليها حبه ليمون ماشي. الليمون جميل جدا معاها. وممكن تحطي جريسلين، ممكن تحطي ميه ورد. ميه الورد بتبقى معاها رهيبه على فكره ماشي. لو الفيديو بقى عجبكم ما تنسونيش في المشاركه يا بنات، وبالله عليكم اعملوا لايك كتير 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 عشان هو بيفرق معايا اللايك ده. بيوصل الفيديوهات لنسبه مشاهده اعلى. تمام. طبعا ينفع اي نوع بن عادي يعني، مش الشرط ده. مش عارفه ايه اللي الدنيا فيها ايه، بس مش عارفه النور قطع، اللي هو الدنيا ضلمت مره واحده. بس تمام عشان بس تغيير الجو وكده، فالهوا بره ايه بيخلي النور يقطع بسرعه. تمام. يا رب بقى وصفه الايدين النهارده التنظيف النور يجي ايه. عيل عمال يقولوا ايه بره ها. المهم
يا رب بقى الوصفه تكون عجبتكم واستهموا بايديكم، يعني خلي ايديكم تبقى مركز واحد، لان طبعا الايدين دي لازم والضوافر دي لازم تكون نظيفه جدا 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 عشان انت بتبقي في المطبخ وكده. فما خدتش مننا دقيقتين واحنا واقفين. هتعمليها وتخلي ايدك تبقى منظرها نظيف ونظيفه صحيا وشكليا وكل حاجه. وكمان الواحد لما ايديه بتبقى نظيفه بتبقى راحه كده يا جماعه، راحه نفسيه بجد يعني فوق الوصف. حاجتين سهلين خالص في بيتك، عملتي بيهم وصفتين. كل مره اعملي حاجه عندك دي تمام، بتنعم الايدين جدا، السكر والليمون بينعم ماشي. وبعدها على طول تقومي حاطه عصره ليمون على البن، ايا كان بقى فايض منك هتاخدي من العلبه تمام على قد ايدك. ما تعمليش خلطه كبيره وفي الاخر تترمي، خساره. وما ينفعش تسيبها لبكره، ما ينفعش خالص ماشي. اللي هو تعمليها تخلصيها ملنيش دعوه هو كده تمام. علشان يعني حرام ما تعملي كميه كبيره وترميها، لا اعملي على قدك، اللي هو تعملي ايدك. عايزه اقول لكم بصوا ايديا هي ناعمه جدا، لا وربنا في فرق. بصوا، لا انت اعمليها وجربي، ادعكي كده شويه وبعد كده سيبي الايد دي واعملي كده بالايد دي، هتلاقي هنا في نعوميه رهيبه، وهنا اللي هو ايدك العاديه. وبعدين انت بقى عشان احنا في شتاء وكده، فبجد الايدين بتبقى محتاجه ترطيب وحاجات وكده. اهتموا بنفسكم. ويا رب طبعا كلكم حلوين من غض النظر يعني، ايديكم حلوه وايديكم نظيفه وكل حاجه، بس انا بقول لكم اضافات والله العظيم بجد بجد هتبهرك. تمام. يا رب يكون الفيديو خفيف على قلبكم وما كنتش رغيت كتير يعني في الفيديو تمام. وما تنسونيش في المشاركة والسبسكرايب للقناة وتفعيل الجرس وعشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.